السلام عليكم خوتي المغاربه خواتي المغربيات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم الخوت كنشوفوا الرئيس ديال الدبلوماسيه الاسرائيلي كيفضح هذا النظام الهمجي، هذا النظام القمعي ديال الديكتاتور محمد السادس، وكيعترف بان المغرب فعلا شرى البرنامج ديال بيغازوس. هذه الحقيقه المره النظام الديكتاتوري، النظام الاجرامي كيحاول يخفيها باي طريقه، ومن الاول والمغرب يتخبط. من الاول المغرب كيكذب على الشعب المغربي، وهذه من العادات ديالو، بل ولا اكثر من ذلك بدا كيكذب قدام العالم. كيقول للناس انه ما عندوش بيغازوس، ما عمره استعمل بيغازوس، ومشى كيتسنطح امام العداله الفرنسيه وتيقول غادي نرفع الدعاوي على الصحفيين الفرنسيين وعلى الجرائد. ومن بعد هذه الخرجات البهلوانيه ديال الدكتاتور محمد السادس والاجهزه القمعيه ديالو، جيت كنوضح لهم اودي راه عطيناكم واحد الصفعه اللي هي عالميه وتاريخيه، اللي هي سابقه قضائيه، ان الدكتاتور محمد السادس ولا المملكه البنانيه بالاجهزه القمعيه ديالها ما بقاتش عندها الحق، ما بقاتش تقدر ترفع شي دعوه ضد شي مواطن مغربي في فرنسا بتهمه ديال التشهير، او ضد اي مواطن كما بغات تكون الجنسيه ديالو في فرنسا بتهمه ديال التشهير، لان زكريا المومني اصفع الملك الدكتاتور وصفع الاجهزه ديالو بسابقه قضائيه اللي كتمنع عليهم منعا باتا ان الدعوه ديالهم تقبل في المحاكم الفرنسيه بتهمه ديال التشهير. وهذا الشيء محمد السادس والديكتاتور والجلادين والمجرمين، واش ما بغيتوش تفهموا هذا الشيء هذا؟ فاليوم العالم كامل كيشوف ان رئيس الدبلوماسيه الاسرائيلي كيفضحكم، كيعريكم امام العالم وكيبين انكم شاريين البرنامج ديال بيغازوس. فهنا من غير ان رئيس الدبلوماسيه خرج كيوضح وتيقول باللي المغرب عنده وشاري البرنامج ديال التجسس، فهنايا الدوله الاسرائيليه كتقنعكم وتفرض عليكم عقوبات، كتعاقبكم بمنع المغرب من شراء مستقبلا البرنامج ديال التجسس بيغازوس واي برنامج ديال التجسس. وكما كتشوفوا هنايا الخوت، اسرائيل تقلص صادراتها الالكترونيه وتمنع المغرب والامارات من بيعها. أفاد موقع إيفنت نيوز الإسرائيلي بأن وزارة الأمن الإسرائيلية قررت أمس الخميس تقليص قائمة الدول التي يمكن لشركات البرمجيات الإلكترونية البيع لها من 102 دولة إلى 37 فقط، مع منع الحليفين الجديدين لإسرائيل المغرب والإمارات المتحدة من البيع. فهمتوا هنايا الخوت؟ وهنا كل شيء واضح. هنا بما أنهم منعوا يبيعوه لك مرة أخرى، فهذا يؤكد أنه كان عندك، وهذه عقوبة للمغرب لأنه استعملوا استعمال ديال المجرمين، عوض باش الحموشي وهذه الأجهزة القمعية تستعمل هذا الشيء في محاربة الجريمة، في محاربة الإرهاب. لا، هما الإرهابيين الكبار، هما كيستعملوه باش يدخلوا يصوروا شي واحد في بيت الناس اش كيدير مع مراته، باش يصوروا شي واحد في لوطيل اش كيدير هو وخطيبته. هذا الشيء اللي كاين. هذه الأجهزة ديال التجسس كيستعملها هذا النظام القمعي، هذا النظام الديكتاتوري، يعني للرغبات ديال الدكتاتور محمد السادس. محمد السادس يقول لهم تصنتوا لي، شوفوا لي هذا شنو كيدير، تجسسوا لي على هذا كيفاش كينعس مع مراته، تجسسوا لي على هذه كيفاش كتنعس مع راجلها، صوروا لي المومني في لوطيل حسان بغيت نشوف القضيب ديالو، والا ما غاديش يصيفطوا لي التصويره شاد فيها القضيب ديالي. راه هذا الشيء راه بزاف الخوت، هذا الشيء هذه راه هي الحقيقه وهذا هو الواقع. الدكتاتور محمد السادس كيشري الاجهزه، كيشري البرامج ديال التجسس من فلوس الشعب المغربي باش يتجسس على الشعب المغربي، باش يصور الاحرار والحرائر ديال الشعب المغربي. هذا الشيء اللي كاين، هذه هي الحقيقه والواقع. كيستعملوا هذا الشيء للنزوات ديالهم والرغبات ديالهم. هذا الشيء اللي كاين، ومن هنا كنعاود نوجه الرساله لهذا الدكتاتور، واش ما غتصيفطوش لي التصاور ديالي والفيديوهات ديالي المجرمين؟ واش دابا كيفاش محمد السادس؟ واش مره كتجبد داك الفيلم وكتبقى تفرج فيا، ها زكريا خارج من الحمام، ها زكريا عريان، ها زكريا شاد القضيب ديالو، وهذا الشيء راه بزاف، وهذا الشيء راه تعريتي امام العالم. واللي كيكذب على الشعب انه امير المؤمنين، واللي كيكذب علينا ان جدو الرسول. واش هذه افعال ديال حفيد الرسول لعنه الله عليك؟ واش هذه افعال ديال شي واحد كيقول انه انت مؤمن ماشي عاد امير المؤمنين لعنه الله عليك؟ كيعجبكم تتفرجوا في عباد الله هكا؟ هذه هي الاخلاق ديالكم، هذه هي المبادئ ديالكم، هذا هو النظام الالوي، هذا هو الملك اللي حاكم البلاد، واش هذه بلاد الخوت؟
راه الخوت راه حل واحد، راه يجب اسقاط هذه الملكيه، يجب اسقاط هذا الملك الديكتاتور المجرم الجلاد. هنا الصفعه الاخرى اللي جايه من عند القضاء الفرنسي هي تاجلات، لان كانت غتكون في هذا الشهر ديال ديسمبر، هنا تاجلات ل 26 جونفي. فهنا الخوت كما كتشوفوا في المحكمه النيابه العامه طلبات بعدم قبول الدعاوي استنادا على السابقه القضائيه اللي حققها زكريا المومني نهار 10 ماي 2019، واللي كتقول بكل وضوح ممنوع منعا كليا ان المغرب واي دوله اجنبيه الا كانت كتحس براسها يعني انها فيكتيم ديال انها ضحيه ديال التشهير، ما عندهاش الحق، ممنوع عليها منعا كليا انها تنصب طرف مدني وتمشي ترفع شي دعوه ديال التشهير ضد اي شخص كان امام العداله الفرنسيه. وان هذا القرار، هذه السابقه القضائيه راه خرجت في القضيه اللي كان فيها المغرب ضد زكريا المومني. وكتزيد النيابه العامه كتقول لهم ان هنايا الشروط متشابهه تماما في القضيه ديال زكريا المومني، يعني والصفعه جايه، يعني الحكم اللي غيخرج نهار 26 جونفي كنعاودوا نقولوها لكم الخوت، لانه تاجل لان المحاميين ديال الديكتاتور المغربي كانوا مراد بالكوفيد. هذا الشيء علاش تاجلت الجلسه، وتما غادي تجي الصفعه الكبيره لمحمد السادس ديال عدم قبول جميع الدعاوي ديال هذا المجرم الجلاد، خصوصا ان اليوم عندنا دليل قاطع هو العقوبات اللي فرضتها اسرائيل على الديكتاتور محمد السادس وعلى المملكه البنانيه بعدم بيعها مستقبلا هذا البرنامج ديال التجسس. دونك هذه هي الحقيقه الخوت، هذا النظام الاجرامي عايش غير بالكذوب بالمكر والخداع والتجسس. وهنا الخوت كنتوجه للديكتاتور محمد السادس والجلادين اللي دايرين به منير الماجدي وعبد اللطيف الحموشي، كتبانوا ليا مرعودين هاد الايامات وخايفين من هذا الشيء اللي جاي جديد، يعني العام الجاي، راه العام الجاي ما بقالوش بزاف. فهنا الخوت خرجوا عليا واحد الفيديو واحد اخر، وتما كاينات بزاف ديال المغالطات في هذا الفيلم المركب المفبرك ديال هذا الخبيث مخرج الافلام الاباحيه عبد اللطيف الحموشي. وعبد اللطيف الحموشي راه قلنا لك شوف، انت عندك مع الاخراج ديال الافلام الاباحيه، الافلام الاباحيه داك الشيء شي واحد شاد القضيب، شي واحد شاد هذاك الشيء انت واعر فيه، عندك معاه مجهد، هذه كنعترف لك بها. ولكن هاد الافلام اللي كتصنع ليا كل مره راها مفروشه وغادي نجي نبهدلك، لان هادشي كامل اللي في الفيلم مركب ومصنوع ومصايب، وانا غادي نعريكم امام الشعب المغربي وغادي نوري للشعب المغربي الرساله الحقيقيه اللي صيفط الملك، ماشي داك الشيء اللي كتبتوه بالاورديناتور وكتوريوه للشعب المغربي تكذبوا عليه. غادي نوري الحقيقه ديال هاد عادل بالقايد اللي جبتوه كيكذب على الشعب المغربي، فغادي نعريه وغادي نوري الحقيقه ديالو بالوثائق والدلائل والتسجيلات، وغادي نوريكم الخوت اش من جهاز مخابراتي تابع هذا السيد هذا، وهذا الشيء هذا راه بالوثائق والدلائل. وغادي نشرح لكم اشنو هي الحكايه ديال ديك الرساله الصوتيه اللي كنت كنعاتب فيها وبشده وزير الداخليه السابق مهند العنصر الكذاب. فهنا الخوت انا كنواعدكم في نهايه الاسبوع غادي نعري وغادي نبهدل لكم محمد السادس هذا الديكتاتور، وغادي نعري معاه وغادي نبهدل هذا الجلاد مخرج الافلام الاباحيه عبد اللطيف الحموشي وكاع هاد الازلام ديالهم. فهنا الخوت هذه نهايه الاسبوع غادي تشوفوا الفيلم الواقعي، الفيلم الحقيقي، وليس الفيلم المفبرك المصطنع من طرف هذه الاجهزه وهذا النظام القمعي. لذلك الخوت كنعاودوا نقولوا يجب محاكمه الديناصور الجلاد الدكتاتور محمد السادس على جميع الاجرام ديالو اللي كيرتكب في حق الشعب المغربي، وكذلك النصاب والجلاد منير الماجدي الكاتب الخاص ديال هذا الدكتاتور، وكذلك الجلاد والخبيث مخرج الافلام الاباحيه عبد اللطيف الحموشي. وكما وعدناكم الخوت دائما، أين هي الأميرة سلمى المختفية منذ 2017 والمعنفة من طرف طليقها الدكتاتور محمد السادس؟ أين هي الأميرة سلمى المختفية منذ 2017 والمعنفة من طرف طليقها الدكتاتور محمد السادس؟ خوتي المغاربة خواتي المغربيات، نتمنى لكم يوم مبارك، موعدنا الحلقة المقبلة، السلام عليكم، مع السلامة.